قبل اي حاجه انا عايز حلاقه محترمه. في ايه طيب؟ عايز حلاقه محترمه. طب روح انت غدتني يا عم، في ايه؟ طب يا عم انا عايز حلاقه محترمه عشان رايح الجامعه بكره. طيب اعمل لك حلاقه محترمه تروح بيها الجامعه بكره. ماشي اعمل حلاقه محترمه، انا هروح بيها الجامعه بكره. سيبك من اللي انت بتنزله الويفي والاستشوار والكلام ده كله، انا عايز حلاقه محترمه اروح بيها ايوه الجامعه ايوه، الصبح. في مالك ومال دول يعني؟ يا عم انا ماليش دعوه بدول. خلاص انا هعمل لك حلاقه تروح تصلي بيها، خلاص هعمل لك حلاقه ماشي يا محترمه. باشا، انا عايز حلاقه محترمه اروح بيها الجامعه الصبح. انت بتعمل ايه؟ وقتي. لا. ايه رايك؟ انت شايف ان دي حلاقه محترمه؟ ايوه مالها الحلاقه دي؟ دي حلاقه محترمه؟ ايوه مالها الحلاقه دي؟ حلاقه حلوه، مالها؟ انت شايف دي كده محترمه؟ اه هي دي المحترمه بتاعتي انا. انت شايف كده؟ انا مش شايف غير